صباح الخير سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طبعا هاي اخر مرة الي بتشوفوني عم بصبغ شعري لحالي، لازم ميلاد يجي يصبغ لي، خلص عرمت، الموضوع طلع اصعب من هيك. عم بصبغ شعري لون شعري الطبيعي، والمفروض كان هذا اللون اللي بدي اصبغه وقت صبغت لحالي. بس انا ضحكت عليك. ايه بس ضحك علي ميلاد لانه خاف اني اخبص بشعري، انا هلا دريتها عم بدرى معكم. شو صار؟ شعري طلع لون الميش اللي تحت، فهلا بدي ارجع نفس لون حواجبي، خلص يرتاح. وكمان اليوم عندي عرس. so الليلة بدنا نصبغ لك شعرك باللون اللي بيتغير مثل السحلية. ايه السحلية. فهلا شو عم تعمل؟ ليه محطوط عليه شامبو؟ مو هذا شامبو. بلسم؟ لا، هذا صبغة. تنزع ثيابها. لا هي هيك؟ شو؟ هون هيك؟ والله غلط غلط. يا سلام، شوفي هيك انت شغالة هلا. جربي احكي، جربي احكي. مرحبا، اهلين، كيفكم؟ ما عم بيوش. ما عم بيوش. يلا شو غليظ.